ومرحبا الف مرحبا ومرحبا بمي فيرست عند قناه امينه فيرست. دونك مرحبا بكم، جايه اليوم لكم بالجديد وفي نفس الوقت ليكيداسيون البنات. هو الجديد عمره ما دار في القناه، جديد وليكيداسيون كي جيتكم ومرحبا والف مرحبا. وكنتمنى تتابعوني وما تنساوش تابوناو وديروا جيم وتابوناو عندي باش كيبقى يوصلكم الجديد. ومرحبا بكم ويا ربي يعجبكم داكشي اللي غنقدم لكم. اذا البنات كيف ما كتشوفوا اول ارتيكل، بسم الله توكلوا على الله. الوغ اول ارتيكل هو هذا كيف ما كتشوفوا. حاولي مالك تشدي ليه بالكاميرا لتحت باش يشوفوا القميص ديالها. فوالا كيجي القميص ديالها كريب البنات غوز الكتريك، والثمن ديالها كتبقى ب 450 درهم. وفوق هذاك لا مسلم اللي طايح وبارده البنات ماشي مزموطه، التوب ديالها داك الكريب البارد والزوين، غزاله بزاف بزاف، وفيها طاي وحده وبياسه وحده البنات. طاي الال كيف ما كتشوفوا، الال اللي كتلبس الال تجيها غزاله غزاله غزاله. دونك كيما قلت لكم ليكيداسيون البنات في هاد الجليبات. مرحبا والف مرحبا، وندوزو لارتيكل واحد اخر. اذا البنات رجعت لكم بهذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا. انا من بعد لبس له الجلابه ديالو كيف ما الثوب ديالو البنات ما نقولش لكم شحال غزال غزال غزال. هذا البنات انا درت الشال ديال الكريب اللي درت ليه. الشال الكريب معروف الثمن ديالو كيبقى 130 درهم. وهذا قفيطين كيتلبس تحت الجلابه. عاد نلبس لكم الجلابه ديالو البنات كيف ما كتشوفوا كيجي بالطاي، كيتلبس طاي ال البنات، طاي ال. دونك ها هو كيفاش كيجي من الصدر ديالو البنات كذلك باش تشوفوا. دونك دابا البنات غنلبس لكم الجلابه باش تشوفوا كيفاش كيجي في اللبسه. فوالا البنات كيف ما قلت لكم انا دابا لبست له الجلابه ديالو، شفتوا كيفاش كتجي في اللبسه. الثمن ديالها كتبقى 450 درهم، 450 درهم. هاوتا اليوم البنات مرحبا بكم الف مرحبا عند امينه فيرست. دونك تفضلوا شوفوا ليا هاد العقيدات اللي فيها الخدمه ديالها كيفاش دايره، والثمن جد جد مناسب 450 درهم. دونك انا درت ليها الشال هكا باش تشوفوا القب وتشوفوا الجلابه كيفاش راها دايره في اللبسه كيف ما كتشوفوا. دونك مرحبا الف مرحبا، وندوزو ارتيكل واحد اخر. البنات ارتيكل واحد اخر الفوق ديالو الدونتيل. هادو كاملين البنات كنقول لكم فيهم طي، فيهم بياسه بياسه، والثمن ديالهم كيبقاو ب 450 درهم. وهذه حتى هي الطاي الاله البنات اللي قدمت لكم في الاول. طاي الاله البنات كما كتشوفوا الخدمه ديالها كيفاش دايره، شفتوا كيفاش دايره. وانا اختاريت ليها هاد الشال هذا التحت ديالها كما كتشوفوا السموه البنات، والفوق في البلون كاسي زوينه بزاف. وشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه البنات، وما فيهاش افتتاحات، ما فيها حتى حاجه، سامبل وزوينه وحلوه. الثمن ديالها كنا كتبقى 450 درهم. والطاي ال بحالها بحال هاد جوج بياسات اللي قدمنا هادو بثلاثه فيهم طاي ال. دونك مرحبا الف مرحبا، وندوزو ارتيكل واحد اخر. دونك رجعنا معكم البنات بارتيكل واحد اخر. كيف ما كتشوفوا هذه جلابه في قلب جلابه البنات سي دلا مسلم، غزاله بزاف البنات، والثمن ديالها كتبقى ب 350 درهم. فيها الطاي الام البنات، هذا اللوين الام، وفيها كذلك طاي الاله البنات كيف ما كتشوفوا، وفيها كذلك طاي اكس ال البنات، اكس ال البنات زوينه بزاف بزاف. وهذه درت ليها هاد الشال هذا وغتشوفوها كيفاش جاتني انا في اللبسه. الثمن ديالها كتبقى ب 350 البنات، وجليبه في قلب جليبه وغزاله بزاف البنات. مرحبا كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها التحت ديالها، شوفوا كيفاش داير لامبريمي البنات. شوفوا اللوينات اللي فيها لتحت هما كاملين لتحت لون واحد كيف ما كتشوفوا، غزاله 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 بزاف البنات. كتجي الفصاله ديالها ايفازي ولكن ما كتجيش مزيره، كتجي غزاله في اللبسه. مرحبا الف مرحبا، وكنتمنى قدمت لكم لي زارتيكل يكونوا زوينين. وندوزو ارتيكل واحد اخر. فوالا البنات هذه جليبه البنات اكس ال البنات، فيها حتى هي وحده كما قلت لكم ليكيداسيون اكس ال البنات. انا راه كبيره عليا، شوفي وصلات هذه اكس ال تلبس حتى لدو اكس ال كما كتشوفوا شحال كبيره. والثوب ديالها ديال الكريب البنات غزاله بزاف بزاف ومبرده بحال ما لابسه والو. شوفوا الصفيفه ديالها وفيها الشويشه هذه اللي هنايا. فوالا
غزاله واعره واعره. والثوب ديالها الكريب، وداك الكريب اللي مطلوقه البنات الثمن ديالها كتبقى 350 درهم وبياسه وحده البنات. اليوم لي زارتيكل اللي نقدموا لكم كاملين بياسه بياسه بياسه، جوج بياسات، ثلاثه، ما كاينش ليكيداسيون البنات. مرحبا الف مرحبا، ونشوفوا جديده اخرى. ميفورس رجعت لكم عاوتاني. هذه جليبه خيطه البنات، الثوب ديالها ديال الخيطه البنات، زوينه بزاف بزاف، وبقات فيها بياسه وحده. الثمن ديالها حتى هي كذلك ليكيداسيون البنات، كتبقى 200 درهم البنات. شفتوها كيفاش كتجي، كتلبس طاي ستوندار البنات، يعني تلبس حتى لدوبل اكس ال، تلبس من الام حتى لدوبل اكس ال البنات. 200 درهم فقط. مرحبا بكم، ندوزو ارتيكل واحد اخر. بنية البنات عندنا هاد الجليبه هادي اللي كتجي بالدونتيل من الكمام بحال هكا، بحال هادي اللي لابسه انا. شفتوها كيفاش كتجي، لا فينيسيون والخدمه ديالها شفتوها كيفاش كتجي. فيها حتى هي دو بياس البنات، فيها طاي الاس والطاي الام اللي لابسه انا البنات. والقب ديالها تا هو كيجي بحال هكا بالدونتيل البنات. هذا البوردو وهذا اللون الازرق البترول. دونك الثمن ديالها البنات كتبقى 200 درهم، جوج بياسات اللي فيها الاس والام. مرحبا والف مرحبا. فوالا كما كتشوفوا البنات، رجعنا معكم مع الجليبه هذه اللي خفيفه ديال تولي جوغ البنات. شوف كيفاش دايره من هنا، ويديها منها فيها البنات كيف ما كتشوفوا بحال الكويمونو. فوالا البنات الثمن ديالها كيبقى 230 درهم البنات. مرحبا والف مرحبا. وفي القب ديالها كاين هاد البتي ديتاي هذا كيف ما كتشوفوا هكا 230 البنات. فوالا هذه فيها 3 بياس البنات ودايره 230، وحده ما كتشبه الاخرى. كيف ما كتشوفوا هذه، قربي الكاميرا مالك باش الناس تشوف مزيان. والثوب ديالها ديال القطن، والكتيفات كتجي فيها الفريفراس بحال هكا، واليديات كيف ما كتشوفوا كيجيو مقبوطين بحال هكا بحال الشكل ديال الكوينجه. دونك وحده ما كتشبه الاخرى. والقبيب ديالها كيجي على هذا الشكل هذا، 230 درهم البنات. وكتلبس طاي ستاندار، ولكن هذه كنظن البنات من الام حتى الاكس ال مزيانه، اكثر ما نظنش تجي مزيانه. عندنا كذلك هاد البلو مارين، هذه اللي لابسه البنات راها في الموضو. فيها جوج بلو مارين اخرين كما كتشوفوا. هاد البتي ديتاي هذا 230 درهم، وهذه راه دوبل اكس ال البنات، راه فيها الطاي ديالها شفتوها. وهذه اش من طاي نشوف لكم، ال ودوبل اكس ال البنات 230 درهم. وندوزو ارتيكل واحد اخر. فوالا البنات رجعنا لموديل اخر. ديما كنبقاو في الجلابه ديال القطن اكيد. شوفوا كيفاش دايره، هذه سميتها جلابه المشمره البنات، ديك اللي لبست قبيله جلابه غوب اللي قلت لكم ما يستعملوهاش السيدات اللي كيديروا الزيف. هذه سميتها جلابه مشمره كيف ما كتشوفوا. كيجي لتحت ديالها غزاله بزاف بزاف. القطن البنات كتجي زوينه في اللبسه ديالها، وكتلبس من الام حتى الاكس ال البنات، من الام حتى الاكس ال. دونك انا اختاريت ليها البنات هاد الشال هذا، عجبني معاها بزاف. المارياج ديال لي كولور كيف ما كتشوفوا. دونك غنوريكم اللوين الكاكي ديالها، هذا اللي لابسه فيغ بوتاي البنات، لابسه فيغ بوتاي. دونك غنوريكم اللوين الثاني ديالها الكاكي كما كتشوفوا، او فيغ ميليتير. شتو الخدمه كيفاش دايره ولا فينيسيون كيفاش دايره. والتحت ديالها كيف ما كتشوفوا، هانتو كيف ما كتشوفوا كيكون هكا بالعقيدات وبهاد العقيقات. والثمن ديالها كتبقى 230 درهم. نمشيو لارتيكل واحد اخر. اذا البنات رجعنا معكم بهذا الارتيكل هذا. حاولي امالك تشدي لي من التحت ديال الارتيكل كيف ما كتشوفوا. التحت ديالها كيجي ديكالي، وهذه كاينه ديال البنات ماشي ديال السيدات اللي كيكونوا كيديروا الفولار. طبيعه الحال كتجي السيدات اللي عادي اللي ما كيديروش الفولار. كيف ما كتشوفوا الكول ديالها كيفاش داير. فوالا انا غادي نوريكم فيها هذا الموتيف هذا. والثوب ديالها ديال القطن البنات كتبقى حتى هي 230 درهم. انا نوريكم فيها جوج لوينات البنات، وفيها دو بيس فقط. انا قلت لكم اليوم دايره ليكيداسيون. دونك كيف ما كتشوفوا الخدمه ديالها البنات، حاولي ماداك تشدي لي من الخدمه ديالها. لا فينيسيون ديالها كيف ما كتشوفوا كيفاش دايره. فوالا بالقبيب ديالها داير بالسفيفه بحال هكا، ومديكاليه من التحت كيف ما كتشوفوا كتجي بحال زيكزاك.
او زيكزاك من التحت. فيها جوج لوينات البنات، الثمن ديالها كتبقى 230 درهم، وفيها 2 بياس فقط. فوالا البنات رجعت لكم بهذا الموديل هذا اللي كيتلبس من الام حتى لدو اكس ال. البنات شفتوا البصاله ديالو كيفاش دايره، غزال بزاف بزاف في اللبسه. غنحاول نتمشى باش تبان لكم اللبسه ديال الجلابه من الفوق حتى لتحت. كما كتشوفوا كتبقى الثمن ديالها البنات 230 درهم فقط. وبالنسبه لي انا اختاريت لها هذا الشال هذا باش تبان شويه يبينها. هذا الشال ديال الخيط حتى الشيلان قبيله اللي دوزت، كاين الشيلان ديال 130، كاين الشيلان ديال 90 درهم، وكاين الشيلان ديال 80 درهم اللي هما هادو. كما كتشوفوا الشال ديالها ديال الخيط، والجلابه ديال الخيط بطبيعه الحال شتي كي كتجي غزاله بزاف بزاف. القطن البنات سمحوا لي ماشي الخيط، الجلابه ديال القطن البنات والشال ديال الخيط. كيبقى الثمن ديالها 230 درهم. ودابا غندوزو للوينات ديالها. كيف ما كتشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه ديالها، انا بيني وبينكم حمقاتني. الوغ نجيو للوينات ديالها. الوينات ديالها كيف ما كتشوفوا الخدمه راها فينيسيون البنات، فيها البيض وفيها باج كريمي. كيف ما كتشوفوا باج كريمي البنات، الثمن ديالها 230 درهم البنات. وفيها باج مفتوح كذلك، الثمن ديالهم قلت لك كيبقاو 230 درهم اللي كيبقاو بالصفيفه. ونوريكم واحد لارتيكل اخر البنات اللي في الصاله غير ما فيش الصفيفه البنات، حتى هو 230 درهم. ومرحبا بكم، نتمنى يكون عجبكم العرض ديال اليوم. فوالا البنات رجعنا لكم مع الجلابه العجيبه الزوينه اللي كلشي كيموت عليها وكيحمق عليها وكتمشي كلاسي سبور. انا ديما بصراحه كنت كنلبسها لكم مع لي باسكيت، ولكن اليوم كنلبسها لكم مع لي طالو باش نبدلوا شويه الجو. فوالا كما كتشوفوا كتجي مفتحه حتى لفوق الرقبه، والكسوه ديالها ما مفتوحه ما والو، والكسيوه من الفوق سون مونش. كتجي حتى لهنا الكسيوه ديالها البنات، كتلبس طي ستاندار، كتلبس حتى ل 3 اكس ال. والتوب ديالها ديال التحت ديال القطن البنات كيتيرا ما عندكش فيه مشكل. والفوقاني كتجي غزاله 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 بزاف البنات. وهذا البلو مارين مع القرعي الاورانج، داك القرعي البنات. وندوز لكم البينات اللي فيها. قلنا كتلبس من الام حتى ل 3 اكس ال. هذا كما كتشوفوا دابا السومو مع الفوشيا البنات، كتجي غزاله بزاف بزاف اللي كتحمق. عندنا السومو كذلك مع هاد الخضيضره البنات، والثمن ديالها كتبقى 350 درهم. 350 درهم البنات. وعندنا كوغاي مع لامبريمي لتحت ديال هاد الكوغاي هذا غوب لامبريمي كما كتشوفوا. سمحوا لي لامبريمي البنات كتجي غزاله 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 بزاف بزاف، فنه بزاف هاد اللبسه ما كاينش اللي ما كتجيش. والثمن ديالها اكيد كتبقى لنا 350 درهم. والتحت ديالها الكوغاي مع البلوغوا كيف ما كتشوفوا غزاله بزاف البنات. ما حتاش نهضر على الجلابه بزاف وخفيفه بحال ما لابسه والو والو والو. قلت لكم ديما كنلبسها مع لي باسكيت، اليوم قررت نلبسها لكم مع لي طالو. ندوزو موديل واحد اخر اللي تلبس حتى ل 5 اكس ال البنات، حتى ل 5 اكس ال. شفتوا كيفاش داير في الفصاله ديالو غزال، كيجي واعر في اللبسه ديالو، كيجي انيق وكيجي شيك كيجي راقي. والتوب ديالو ديال بيتش البنات، هذا اللي كيعرف البيتش، ولكن بروميير شوا بروميير كاليتي ديال بيتش البنات كيبقى. شوفوا كيفاش كيجي غزال. فيها جوج لوينات هذه البنات اللي كتجي بالسلسله من الفوق حتى لتحت البنات، مودرن حلوه غزاله. والثمن ديالها بطبيعه الحال كتبقى 450 درهم البنات، 450 درهم. وندوزو موديل واحد اخر. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا عندنا الجليبه هذه ديال التين اللي كتجي من هنا بهاد الطريسات هادو كيف ما كتشوفوا، ومن هنا بهاد السفيفه هذه. كتبقى الثمن ديالها 250 درهم، وكتلبس حتى لدوبل اكس ال البنات. انا صراحه ديما كنلبسهم مع لي باسكيت، ولكن اليوم قررت نبدل شويه. دونك فيها جوج موديلات البنات. فيها هذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا، هاد الطريزات هادو كتلبس من الام حتى لدوبل اكس ال البنات، زوينه بزاف. والثمن ديالها كتبقى 250 درهم. رجعنا لكم البنات زوينات. شوفوا هذه كتجي طويله حتى لتحت البنات. انا راه نسيت، انا داك اللبس اللي لبست كامل انا كندير مترو 64، مترو 64 متر 64. دونك كيف ما كتشوفوا هاد لوينه المطارد هذا انا اختاريت له هاد الشال ديال الكريم.
هذه جليبه ديال الخيط البنات، كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي، كتلبس من الام البنات حتى الاكس ال، من الام البنات حتى الاكس ال، ولا حتى الاكس ال البنات. الثمن ديالها كتبقى 250 درهم. كيف ما كتشوفوا هي تقرب مالك الكاميرا باش تبان لكم مزيان. شفتوها شحال غزاله. هذا البلو مارين مع الفوشيا مع اللون الخزاني. هذا لو نوار البنات 250 درهم بهذا الخضيضر والاورانج والبوردو. هذا البلو مارين كذلك بالغوز بارد والزرق والصفر. زوينه بزاف هاد الجلابه البنات، الثوب ديالها ديال الخيط ومبرده، ومازال نوريكم اللوينات اللي باقيين فيها. البنات كيف ما كتشوفوا هاد الموطارد بهاد البوردو بهاد الخضيضر، انا لابسه هاد الموطارد هذا بهاد اللوين هذا اللي جا كيحمق البنات، وغزال برده وخفيفه بحال ما لابسه والو. 250 درهم البنات، 250 درهم. كيف ما كتشوفوا هاد الكوغاي فيه الفوشيا وهاد السقلي هذا كيف ما كتشوفوا الصم. وعندنا كذلك البنات البوردو والبلو. عندنا البوردو بالازرق كيف ما كتشوفوا، غزاله البنات هاد الجلبه وخفيفه وزوينه بزاف بزاف. وعندنا كذلك البلو كيف ما كتشوفوا الزواقه ديالو غزاله خطيره بزاف بزاف الطرزه ديالو. ومرحبا بكم. اذا البنات ما تنساوش تابوناو وتفعلوا زر الجرس. وبالنسبه للتوصيل داخل مدينه الدار البيضاء وخارج مدينه الدار البيضاء، واللي بغات تتصل بيا تدخلي لي ميساج في الواتساب، انا كنجاوب على كاع الميساجات اللي في الواتساب، كيخليو لي رساله او تسكريني وتصيفط ليا بطبيعه الحال مرحبا والف مرحبا. وبالنسبه لطريقه التعامل ديالنا كنعطيك نيميرو دو كونت ديالي، كترسل لي الفلوس وكتصور لي الروسي وكتصيفط لي الامانه ديالي، وفي نفس الوقت كتصيفط لي لادريس ديالك وكنصيفط عليك. دونك مرحبا بكم مي فيرس، وكنتمنى بزاف تكون عجبتكم هذه الحلقه هذه، وكنتمنى نكون رضيت الجميع. ومرحبا بكم ونخليكم ونتلاقاو فرصه اخرى ان شاء الله وحلقه اخرى ان شاء الله. دونك ما تنساوش كن حسن المظهر ولن تنساك العيون، لكن كن حسن الخلق ولن تنساك القلوب. موح عليكم، تنضرب لكم موعد في الحلقه الجايه، كنموت عليكم. بزاف الحب بزاف الحب.